السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات صلح سيارتك. اللي عندنا اليوم هذا الجنس فيه المشكلة في ان سائل التبريد يحصل فيه نقص. فدائما لما يصير عندك نقص في سائل التبريد، في عندك 3 أماكن مشهورة في الجمس عشان يعني هي سبب بتكون للتسريب. إما إنه هاي هوزات الدفاية دائما هنا من هاي بتخترب من هاي الجهة، أو يكون الووتر بامب نفسها بتسيل. لكن في هاي السيارة المشكلة هي من الراديتر نفسه. يعني شوف هنا الراديتر فيه تسريب. فإحنا في هالحالة أنا أنصح بتغيير الراديتر كامل، لأنه هاي الراديترات بتجي بلاستيك، وفك البلاستيك هاي وتركيبه عادة يعني ما بيكون 100%. فإحنا اشترينا راديتر جديد، وإن شاء الله راح نشوف كيف عملية التغيير. إحنا أول شيء حنعمله راح نفضل راديتر من المية، حنفك الهوزات تاعت التبريد. الراديتر هذا فيه تبريد للجير وفيه تبريد للماكينة. يعني من هذا السايد في عندك هوزين عشان تبريد اويل الماكينة، ومن هذا السايد في عندنا هوزين لتبريد اويل الجير، وتحت في الهوز الكبير. فاحنا ايش عشان نفضي المكان حنفك الانتيك هنا عشان يكون عندنا مساحة نشتغل بحرية. طبعا ممكن نشتغل باقل من كده، بس انا بحب يعني اكون المكان واسع وانا بشتغل. فهيا بنا. ها شباب الراديتر القديم زي ما انتم شايفين هنا العطل من هنا. شوف المية كيف انه بتسرب. فاحنا راح نبدله. هذا هو الراديتر الجديد، جاي معاه كل شيء الحمد لله، ربلات. هذا الحين بنركبه ان شاء الله. وكده الحمد لله خلاص ركبنا كل شيء والراديتر مضبوط. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ونشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.